السؤال 22 من ليبيا. يقول السائل 22 و8 22. يقول السائل: شيخنا بارك الله فيك وفي علمك، هناك عدة فتاوى صوتية للشيخ الألباني رحمه الله عن صفة لباس المرأة في صلاتها في بيتها، وصفة حجابها خارج بيتها، ويوضح فيها حقيقة الجلباب والذرع أو الدرع والخمار. وهناك فتوى للشيخ ابن عثيمين رحمه الله بجواز وضع عباءة الرأس على الكتفين للمرأة في صلاتها في بيتها أو بين النساء، لكن وجدنا أخوات وطالبات علم في صلاتهن في بيوتهن أو بين النساء يضعن العباءة على الكتفين، لكن يتركن خمار الرأس داخل العباءة ولا يخرجنه فوقه بعد وضعها على الكتفين، بحيث تصبح عباءة الرأس بعد وضعها على الكتفين بمثابة الدرع أو الثوب، وبهذا تحتاج فوقها خمار الرأس ليستر الرأس والرقبة والكتفين ومنطقة الصدر والظهر، وينزل إلى المرفقين. هذا حسب كلام الشيخ الألباني في أشرطته حرفيا. وأن لا يكون الرأس محجبا وأن لا يكون الرأس محجم أو محجما ومحددا مثل الكرة ومفصولا عن الكتفين. نريد يا شيخ توضيح فتاوى الشيخين في ذلك وحكم تلك الصورة التي تصلي بها بعض الأخوات، بحيث تضع العباءة على الكتفين وتترك خمار الرأس داخلها أو تحت العباءة. أنا لم أطلع على فتاوى هذين الشيخين الإمامين، أقول إمامين وإن رغمت أنوف، فكل منهما عندي شيخ إسلام، وثالثهما الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله. وعليه فإني أقول ما عرفته وفهمته من السنة وسمت السلف الصالح من نسوة المسلمات، من أمهات المؤمنين والخيرات الفاضلات من الصحابيات والتابعيات، ولا يزال ولله الحمد من نسوة اليوم في كل مكان من تجعل هؤلاء النسوة أسوة حسنة لها. فأقول أولا الأصل هو الجلباب، والجلباب كساء يغطي المرأة من رأسها إلى أخمصي قدميها، وهو ساتر لكل ما لبسته المرأة من خمار وثياب. وقد حل محله اليوم عندنا العباءة، فهي تأخذ حكمه، ويجب على المرأة أن تحل العباءة محل الجلباب، فتغطي كل ثياب، كل ما تلبسه من ثوب وخمار. ثانيا، إذا لبست المرأة العباءة أمام النساء في الصلاة على كتفيها، فهذا أرجو أنه لا بأس به، لأنها أصلا لا تحتاج إلى عباءة،
إذا كانت مختمرة خمارا فيه سمت المرأة المسلمة يغطي رأسها وصدرها وظهرها وتجعل أطرافه على الذراعين، لا تحتاج إلى عباءة. لكن إذا لبستها زيادة في التستر على كتفيها أرجو أنه لا بأس به، لأن هذا ليس يعني لبسا دائما لعباءتها، يعني هي لا تديم هذا في البيت وخارجه. أما خارج البيت فكما أسلفت يجب على المسلمة أن تجعل العباءة أو ما ينوب عنها من جلباب وغيره على الرأس حتى يغطي كل ثيابها. نعم، والله أعلم.